صباح الخير. تفلى هلا ولا مرحبا. توني قاعد من النوم، يعني مو توني قاعد من النوم، قبل ساعتين تقريبا. لازم اسبح هسه اول شيء وافرش اسناني واتريق، بعدين خلينا نشوف شنو راح نسوي اليوم. إيه توني، توني، شنو هاي شربايتك؟ هاي حلو؟ هيا. حلو هيجي؟ لا؟ ايه عدل يلا. هاي يا ايشي يا هون ايشي. كانت بابا ايفون هيجي. يلا خلي زين. فدوى للشاطر دا يعدل غرفته. وصارت وقت مال ميلة. هي قد فرشة مال اسنان، بس هي مال تعطيني هاي مال البس على اعصابه، هاي هيجي، بس هي ما يقبل. شوفوا، الا هي بايده، الا بايده بربوق. لا لا لا، زين جاي اغسل روحه. يا افر. غسلت اسناني. اخذت الملابس مالاتي، يلا هسه خلنا اطب اسبح. خير وين طابين؟ اريد اسبح. So say goodbye, goodbye, goodbye. My heart keeps stopping by. I ain't rapping in a minute, nigga. صباح الخير. صباح الخير. اوي اوي، شنو هاي؟ اخ، اكو ريوق لو لا؟ يا ابوي، شافت امها. ام الاكل. شنو هاي يقولون؟ اخ ولا. مرة خايشة على شنو أمريكا؟ صباح الخير. اوه بسم الله ما شاء الله، الريوق اللي يحبه قلبي، بيض او طماطة تقلاه. هذني للجهال، هذا مثل وافل او بانكيك بالباونتي، كاكاو باونتي. هلا ميليتشكا. فرحانة، شوف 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 اكبر، شوف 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 فرحانة. هاي المن، هاي المن، خل شوي اشلع قلبه. ها جو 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 جو. ماما. حارة طبعا. يما شنو هاي الجمالات، شنو هاي الجمالات. اما يتوني كبير هسه راح ياكل طماطة وبيض، مو؟ تبى شوي؟ помидоры будешь؟ ما يحب الطماطة طبعا. انا من كنت صغير هم ما احب الطماطة، تدرين؟ نسخة من انت هو. صدق؟ حتى بشكل. هي كان حلو؟ اي طبعا. شوفوا نجيب الخبزة. ابي. نخلي بيها بيض شوية. صوك نيت. شوف شوف نجيبها هيجي ونغمسها بالطماطة. اوي اوي، يلا افتح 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 افتح. هوبا عوافي. شوف هاي جمال. وهاي تشرب مي يوم ما بدوى، وهاي تشرب قهوة. وانا ما اشرب شيء بس مي. مي مي. ها مي. اول شيء مي. وبعدين قهوة؟ وين هالقهوة مالتك؟ هاي نفس. ها مقبول. وين جهاز قهوة؟ ها هناك. طبعا هاي جبناها من العراق. المهم انا ما اشرب شيء لان لا احب الشاي ولا هاي السوالف، بس مي. مو؟ طفت، شبعت وطفت، كانت ما تقدر تتحرك. ميليتشكا. اوي اوي. الاكل فد شيء. شكرا. خلينا نروح نبدل ونتحضر لان عندنا مشاوير اليوم كلش هوايه. هسه راح اشوفكم. الحمد لله خلصت صلاة. نيت. نطلع نشوف حديقتنا. يما فدوى الورداتي، يما فدوى الورداتي. تعالي شوفي ذني شلون حلوات. بسم الله ما شاء الله، شو الجمالات. خل اشوف فراولاتي. ما لكم علاقة بهاي الهوسة. غلسوا. اوه ما شاء الله، هاي كبرانة، هاي طالعة. شوفوا فراولاتي ذني قريبا راح يصيرن حمر. باع هذني همينه. شوف، خل نروح نغسلها ونروح ناكل. اهو اهو اهو، يمو فدوى، اللهم صل على محمد. شنو جوي؟ أليم. ها فراولة. براني فلفل. الين. Да клубника? هذا. لا، بصل. Мне не видно. غسليهن واكلين شويتون وينيها. ها، طيبة؟ عجبتها. أليم. شو؟ يصير طيطة. Молодец. ايتون كان من كان صغير كانت عنده حساسية من الفراولة. هاي جاي تاكل. شو؟ ده هو طرف شو قال لي؟ قال انا اقدر اكل هاي. عملنا ريوق وهاي الحلوين يلعبون. اي اي اي، شنو؟ برم برم ايميل، برم برم. كوب. عندي شوية اشغال، دا اريد احدث ال MacBook مالتي، اشتري واحد احسن من هذا، لان هذا كلش ثقيل وابد ما عجبني، وبالمونتاج بطيء. ف دا انقل غراضي لل hard، هذا ال hard مالتي، تمام؟ الصور والفيديوهات والمدري شنو كلها دا انقلها هنا. وهذا اليوم ان شاء الله راح ابيعه، وبس ابيعه اشتري واحد جديد احسن من عنده. فما بقى شيء ان شاء الله ويخلصن، باقي لي هاي 80%. جهزنا، هسه راح نروح نتسوق. طالبين بس تاكسي. يتوني مو ويانا. طالبين تاكسي، بعد دقيقتين ويوصل. مالكو، يلا، التاكسي وصل، ذاك هو. وهسه طالعين رايحين نتسوق ونرجع. يقول طالعين مدري وين، للزوراء، كلام بدله هاي. جاهزة. هلا ميلكا، وصلنا ال magazine طبعا. قعدنا هاي الحلوة هنا بالعربانه. ميكا. ناسد. ميكا. تذكرين من كنا نجيب سيارتنا قبل ما نبيعها هناك نطبقها؟ ايه. تذكرين؟ قد حلو كان واكد. تذكرين لو ناسي؟ احنا ابطال جاسي، من خان قلبنا، ايش قلت لربك؟ رجعنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا، بعدني حتى ما مكمل. ايش تردين انت من هنا؟ هذا طبعا هذا القسم اللي انا قلبي يوجعني منه، اضوج منه. الحفاضات غاليه، الملاعيب غاليه، الغراض، الحليب كله غالي. كل شيء غالي. فهاي طفيت، راح تنام. اللي تقرا اسم الشركه، المصنع، المواد اللي موجودة بداخل الشغله، ايش قد بيها شكر، ايش قد بيها ثمن. ماكو شيء ما تقرا وما تختار وما تشتري ترجع. يا علو، ما نشتري والله، ما قلت لكم. ها، بس دني. انت لا مالنكي، انت صغير، انت صغير. هاي واي. هاي كبير، بعد يقول لي هذا هواي، عود يحكي لي بالعربي، يدري بيد احكي بالعربي على مودكم. ها، هذا كبير، يعني اشتري لك اياه؟ إيه. كله تبيه؟ شنو جيب؟ نيت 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 نيت، جيب. هسه قسم الفواكه، راح ناخذ موز وعنب، ولا تفاح عندنا خلاص. شنو هذا الحلو؟ ها. وهسه الموز رقمه 11. نجي هنا على هذا الجهاز، خلي الموز ونكتب رقمه 11. بابي. وهذا السعر 137 روبل، يعني ما يقارب ايش قد يصير؟ هي كل 80 روبل دولار، يعني تقريبا 1000 وربع، 1000 ونص تقريبا، يعني تقريبا ب 2000 صار. شنو؟ بابا بابا، ايميليا قطعت روحها على العنب، على العنب، ماتت على العنب. شوف شوف، راح تبوق، راح تبوق، راح تبوق لها عنبايه. شوف شوف. هاج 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 هاج، хватит, хватит, на, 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 на. لا تبوستي. باع ايميلي همنا تحب الطماطة، شوف راح تقطع روحها على طماطة من تشوف الطماطة. ها طماطة. شو تريد تنزل؟ ها ها هاش. طيني طيني طيني، راح تعصب. تموت على الاكل بسرعه. با با با. ها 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 ها. شوف راح اعصبها. با والله تباع الطماطم والقران. ما تريد تنزل وين؟ هنا يمكن لقينا سلك. اي والله يمكن اي هذا سلك اعتقد. ما ادري، لا ما اعتقد، لا لا. لا؟ والله ما ادري. شو بدون ريحه عشان شو تمسك. اللي دا يسولون ترى اكثر الاكل اللي هنا حلال. شوفوا هذا همنا حلال. موجود يعني هو اكل حلال. قربنا نخلص. باقي لنا خبز وعصاير واعتقد حلويات شويه. مبتسم رغم الاعاقه. يلا. بدك خلوبنا يتونس. ممكن؟ يا ابني تونس. لا منو عاد؟ وليش امشي؟ هسه لا هي تشتري لا هي اللي تباع، والله العظيم بس هيك واقفه. بوسه بوسه، اعطيها بوسه اعطيها بوسه. لا لا ايتوني سوي لها. الحلم تحقق يا شباب، خلصنا واخيرا سوقنا، خلص المسواق يا شباب. واخيرا قالت ان شاء الله في السوق، يعني ان شاء الله خلصنا. هسه تذكرت لها شغله راح تروح تجيبها، بس يعني تقريبا خلصنا. هسه راح اروح للكاشير. هاج هاج ميل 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 هاج ميل نا ميلي. اشترينا مسواك نفس طريق من كوتا لكربلاء. ايه فلوسنا فلوس مين. شكرا حبيبي. واو. تسوقنا هسه بقالنا التمن. هذا محل مال مسلمين اذربيجانيين يمكن او هيك شيء، ناخذ منهم تمن. السلام عليكم. Брат, три есть у вас? А, да, вот это зелененький. Можно снимать, да? هذا شوفوا. Вот это дали. Давай две. جاعت. Спасибо. منتظرين تاكسي. يلا. قطعت روحها على الاكل. عظامها مقشرة. شنو هاي؟ فدول العظام. فدول العظام. ايتوني هكرنا الاجهزه والله باع كل شوي يجيب لنا اغراض ما مطي فلوس. شوفوا. شلون بس يهموني شلون؟ دواي دواي شوي توني. اعطيني ذن اعطيني ذن وجيب لنا بعد. شوف شوف والله راح يكره، هو المفروض هنا يخلون الفلوس. هكرها والله. قام يوزع شوية الحرام كافي. تعال بالنعال تعال. بالتاكسي الثاني اللي نامت. انت شو وقت تنام؟ طلعنا الظهر رجعنا بالليل راح نوصل. وصلنا للبيت. ايميل كان نايمة. تعبت انا لان عندي انزلاق خارج علي. هاي ايميل كان نايمة. وايتوني راح يبدل. شنو؟ ايش راح نسوي احنا؟ انا راح اروح ابدل. ايه وبعدين راح اروح انا اصلي وانام. ونام؟ لا اروح العب. والله ظهري قام يوجعني، اريد اروح اصلي وهاي تعبت. شو اسوي وياه؟ بس قولوا لي. كانوا تفكرين بس بالاخوار اخوار اخوار. لا اريد اشوفك اريد اشوفك. فدوى ليلي ساعد ماما، فدوى ليلي ساعد ماما دي يصفط البيض بالسله مال البيض. كسرت لك بيضة الفاهي. تريد بيضة؟ بعد يكرم الله، واحد افهم من الثاني، والله واحد افهم من الثاني. هاك. يابا واخرة مني يا معاذ. بفوات هواي، بدون طباخ، بدون كل. اليوم عشان شوية بسيط من ام اللون، سوت لنا شاورما، شاورما شقاقيه، ها؟ ساج، مو انت اسمه ساج؟ صاج، اي، هذا سوت لنا العشاء صاج. طعمية. ميكا. آه. وميلا همينة جاي تاكل ساج بس بدون خبز. هاي توني، good، يلا عوافي. Ой-ой-ой, ولا شاطر. شاف التصوير يصير يسوي حركات نفس هو كلش تعبان. بس. هلا مرة ثانية، رجعنا بدلنا من جديد، ودينا خلينا المسواق ووزعناه وكملنا. هسه راح نطلع مرة ثانية نروح للمول، عندنا طلبات واصلات وطلبات نريد نرجعهن، يعني طبعا مو نفس الطلب، لان الطلبات شنو؟ هدايا ماخذيهن للعراق. شلون تخلص هاي الطلبة؟ ما تخلص؟ احنا منتظرين التاكسي، بعد دقيقة راح يوصل. ميلكا دا تلبس بملابس ايتوني القديمة من كان صغير، هاي القمصلة مال ايتوني. ها هاك يا ابويا، مو تعلق خواره. ايتوني زعلان، قلت له اشتري لك سيارة وبعدين غيرت رايي، قلت له ما اشتري لك سيارة اللي سواه وكاحة. شوف ضايج. ميلكا. وصلنا للمول، قعدنا يميلك هنا. هاك ايتوني، هاي العلاقة، شوف. ايميليا تتبع هنا فوق، لانكم رايات هنا. هاي توني، شو تريد؟ يلا ادفع. عندنا خدامة مال عربانة. خدامة مال عربانة اللي هو من ايتوني. صار ايش قد ما جاي للمول من بعنا. ما عندنا سيارة ما جينا. اي والله، من بعنا السيارة لهسه ما جايين، صار ايش قد؟ شهر. مرتاحين متونسين. ها ايتوني يدفع بالعربانة وانا وش نتمشى. تعال ايتن. هسه راح قلب. شنو؟ هسه راح قلب عرباني هو وراح وين راح. متونس. ايش تسوي؟ نزلي هاي. تبقى وباقية مشلبة وين شديها بوستي. شوف ما داي داي آه. ما تقبل، والله ما تطيها. الداي. اي. شو زعلت؟ شايف وجهك؟ زعلت. وجينا هنا نستلم ونرجع شغلات، محل مال ذهب وساعات وفضة وكل شيء. من هنا جيت اشتريت لها لينا حلقة مال قدمت لها، واي تتذكرين دمباي؟ اي ما شاء الله، كانت حلو. كانت حلو، يعني هسه شنو مو حلو؟ لا، يعني مو ذكريات شيء. آه، ذكريات. اي، تذكر اني حلمت بحصون ابيض؟ ايه، وجاك الحصان الابيض. الله ودي يخلون الاغراض هنا الجمالات. خلينا ويتون راحوا هناك. الله يدهركم مثل ما دهرتوني، الله يدهركم مثل ما راح تدهروني، الله يدهركم مثل ما دهرتوني. يعني اقل شيء موجود هنا، هاكم شوفوا، يعني اقل شيء هنا 80 دولار، 100 دولار. انا اكيد ما راح اجيب لكم اقل شيء، راح اجيب لكم اشياء مرتبه. شوفوا والاسعار، شوفوا، يعني ترى اديتونا تعبتونا، يجهزوا لكم الهدايا والكراتين مالتي والترتيب. شنو ضحك؟ شنو ضحك سوي؟ اخيرا طلعنا، صار لنا تقريبا ساعة واقفين، شقونا شق، شقونا حرفيا شق. جيب الكارت مالتك وارجع الكارت وجيب البطاقة جوازك. وجوازك والرقم، اللعبان نفس، شقوني شق. صفي ما يهتم بهاي السوالف. متابعين منورين. شنو؟ متابعين منورين. اي والله. شنو بعد؟ راح نروح نشتري مكياج للنسوان الموجودات هناك والبنات والهاي. موصينا لنا على نسوان. على نسوان. موصينا لنا على السفر يتردون. موصينا لنا على شو اسمه، على مكياج. هسه راح نروح نجيب لهم مكياج وترتيبات وباكجات وترتيبات وشغلات وهاي السوالف، وبعدين نروح للبريد لهم شغلات طالبين. صفرت وهذا المحل مال المكياج ايش كبره من للنهاية. كم متر هاي من اللي هناك؟ 30 متر الطول مالته، اكثر اكثر. شنو 30؟ مو بس هاي ايه 100، لا اقصد الطول بس من هنا لهناك 200. ها يطلع على الشارع. اي والله كبير كبير، كلش كبير. شوف المكياج شنو اليوم، كل شيء شنو ببالكم موجوده. العطور الطيبه، الشوكولاته الحلوه. والله الاجواء حلوه هنا، مال الواحد يصور فلوقات هنا. بس مال المكياج حرامات، انت مو بدين. جينا للبريد، طالبين سبح، هاي يسموها Янтарь по-русски. نسيت اسمها، كهرب، سبح كهرب. فطالبيهن هسه داخلهن هدايا بيبيتي وخوالي وهاي دراستي، بس راح اشوفكم اياهم. لان روسيا مشهوره بالاحجار الكريمه والكهرب وهيك شيء، فهم يعني عندهم ذني الاصليات، الاصليات السبح الكهرب. هسه تعالوا اشوفكم اياهم. يجوا وياها الشهاده مال انه هو اصلي. وينه؟ هاي هنا تجي الشهاده مالتها انه هي اصليه. هاي السبحه الكهرب، هي تجي مسبحه دائما تصير الكهرب الاصلي يجي صغير. الشيخ صوفي. هاي هنا بكدات مكياج للبنات. ما ابغى افتحها. اي. افتحها ما ادري. دالين كوكو. شو هذا مال ليتون. واو. باو باو جمالات. شنو رايكم بال package الكوري؟ هذا كوري لو روسي؟ كوري. كوري كوري. رجعنا للبيت وهسه صار وقت العشاء، خلينا نروح نتعشى. هذا شنو يا ميلكا؟ هذا شنو؟ هذا شنو يا ميلكا؟ نم نم؟ ميلكا نم نم؟ داخل. هسه اجى وقت الصلاة، حصلي وبعدين هناك اروح. خلصنا صلاة الحمد لله، وهسه نجي هنا أنا العالم مالتي. شوف اول شي COD عندي اللعبة المفضلة، بعدين فيفا، وبعدين Battlefield. راح ابلش. طبعا شنو يوميا اني ابلش العب من الساعة ب8 تقريبا احنا نجتمع، يعني هسه راح يبلشون الولد يفتحون، حاليا الساعة ب7. المهم انا شو اليوم من وقت جيت، من 8 نبلش لحد ب12 بالوحدة، مرات نبقى لل4 لل5 الصبح. هسه شنو ايش راح اسوي اني؟ راح اطفي الاضوية واسد الباب علي وانعزل عن هذا العالم. لان هاي انا ونستي الله شاهد. المهم لهاي اللحظه وصلنا لنهايه هذا ال vlog، ان شاء الله يكون عجبكم، واذا عجبكم لا تنسون ب like و subscribe وتفعيل زر الجرس، واذا ما عجبكم الفيديو همنا like و subscribe وتفعيل زر الجرس. Bye bye.